أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون، أي يشكون أنه نازل بهم وهو العذاب، لأنه كان يوعدهم بالعذاب ولا يصدقونه. وأتيناك بالحق باليقين، وقيل بالعذاب، وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم، أي سر خلفهم ولا يلتفت منكم أحد حتى لا يرتاعوا من العذاب إذا نزل بقومهم. وقيل جعل الله ذلك علامة لمن ينجو من آل لوط. وامضوا حيث تؤمرون. قال ابن عباس يعني الشام، وقال مقاتل يعني زغر، وقيل الأردن. وقضينا إليه ذلك الأمر، أي فرغنا إلى آل لوط من ذلك الأمر، أي أحكمنا الأمر الذي أمرنا في قوم لوط وأخبرناه أن دابر هؤلاء يدل عليه قراءة عبد الله. وقلنا له إن دابر هؤلاء يعني أصلهم مقطوع مستأصل مصبحين إذا دخلوا في الصبح. وجاء أهل المدينة يعني سدوم يستبشرون بأضياف لوط، أي يبشر بعضهم بعضا طمعا في ركوب الفاحشة منهم. قال لوط لقومه: إن هؤلاء ضيفي وحق على الرجل إكرام ضيفه فلا تفضحوني فيهم واتقوا الله ولا تخزون ولا تخجلون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ أي ألم ننهك عن أن تضيف أحدا من العالمين؟ وقيل واتقوا الله ولا تخزوني، ولا تخجلوني. نعم. واتقوا الله ولا تخزوني ولا تخجلوني. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ أي ألم ننهك عن أن تضيف أحدا من العالمين؟ وقيل ألم ننهك أن تدخل الغرباء المدينة فإنا نركب منهم الفاحشة. قال هؤلاء بناتي أزوجهن إياكم إن أسلمتم، فأتوا الحلال ودعوا الحرام إن كنتم فاعلين ما آمركم به. وقيل أراد بالبنات نساء قومه لأن النبي كالوالد لأمته. قال الله تعالى: لعمرك يا محمد أي وحياتك إنهم لفي سكرتهم حيرتهم وضلالتهم يعمهون يترددون. قال قتادة: يلعبون. روي عن أبي الجوزاء
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما خلق الله نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما أقسم الله تعالى بحياة أحد إلا بحياته. فأخذتهم الصيحة مشرقين، أي حين أضاءت الشمس، فكان ابتداء العذاب حين أصبحوا، وتمامه حين أشرقوا، فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل، إن في ذلك لآيات للمتوسمين. قال ابن عباس: للناظرين. وقال مجاهد: للمتفرسين. وقال قتادة: للمعتبرين. وقال مقاتل: للمتفكرين. وإنها يعني قرى قوم لوط لبسبيل مقيم، أي بطريق واضح. وقال مجاهد: بطريق معلم ليس يخفى ولا زائل، إن في ذلك لآية للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقفنا على قول الله عز وجل: بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. سبق الكلام عن أول هذه الآيات في شأن لوط عليه السلام وقومه الذين هم سكان مدينة سدوم، وهي بلدة معروفة في بلاد الله المباركة من أرض الشام فلسطين. وسبق معنا الكلام عن إبراهيم أن هؤلاء الملائكة الكرام نزلوا أول ما نزلوا على إبراهيم عليه السلام وبشروه بالغلام العليم، ثم انتقلوا من بعد ذلك إلى لوط عليه السلام لإنزال العذاب على قومه. هؤلاء القوم الذين وقعوا في فاحشة عظيمة منكرة مخالفة للفطر مستقيمة، وهي اتيان الذكران من العالمين. وسبق الكلام على أن الله عز وجل أرسل هؤلاء الملائكة الكرام، ولعل الحكمة من إرسالهم للوط عليه السلام أمران ظاهران سبق الكلام عنهما في الدرس الماضي. الأول أن الله عز وجل أوقع الابتلاء بلوط، فإنه لما جاءه هؤلاء الرجال على هيئة رجال شبان حسان علم أن قومه إذا علموا بهم أنهم سيسعون جاهدين إلى الوقوع فيهم بالفاحشة، وحصل ما كان يظنه. وسبق معنا أن امرأة لوط كانت الصحيح منافقة، أظهرت الإسلام وأبطلت الكفر مع قومها. سبق معنا الكلام أن لوطا عليه السلام تزوج منهم، إذ أن زوجته التي هي أم بنتيه لم تكن من سدوم، بل من غير هذه البلدة، لكن الله عز وجل لما أرسله تزوج منهم، فكانت هذه المرأة منافقة، حتى قيل أنها هي التي أخبرت بقدوم هؤلاء الرجال الشبان الحسان إلى لوط أضياف، حتى إن قومه جاءوا يهرعون إليه كما جاء في الآيات.
وفي هذه السورة ذكر الله عز وجل استبشارهم فقال وجاء أهل المدينة يستبشرون. وهذه الآية وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. هذه الآيات إنما قالوها لما كشفوا عن حقيقتهم، فإن الملائكة الكرام لم يكشفوا عن حقيقتهم وما جاءوا من أجله في أول الأمر، بل جاءوا إلى نبي الله لوط أضيافا كما جاءوا أضيافا إلى إبراهيم عليه السلام، ولم يكشفوا عن حقيقتهم في أول الأمر، حتى إن إبراهيم عليه السلام سارع في تقديم الطعام لهم ولم يكونوا يأكلون، لأنهم ملائكة كرام لم يجعل الله عز وجل فيهم صفة البشر. لكن سبق معنا الكلام في دروس ماضية أن الله عز وجل جعل في الملائكة قدرة للتمثل والتشكل، فتشكلوا عليهم السلام في هذه القصة مع إبراهيم ومع لوط عليهم السلام. وسبق القول في تشكلهم في آيات كثيرة وفي أحاديث، فمنها الآيات هذه. وكذلك لما قال الله عز وجل فتمثل لها بشرا سويا لمريم عليه السلام قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا، تحسبه رجل وهو جبريل، قيل جبريل عليه الصحيح، لأن الله عز وجل قال فأرسلنا إليها روحنا، والروح هو جبريل عليه السلام، لكنه جاءها على هيئة رجل ففزعت واستعاذت بالرحمن جل وعلا إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. فدل هذا على أن ملائكة يتشكلون عليهم السلام ويتمثلون بالرجال. وهنا لم يخبروا لوطا، وهذا حتى يتم الابتلاء الذي أشرنا إليه أنه من الحكمة والله أعلم من إرسالهم على هيئة رجال شبان حسان، حتى قيل في الآثار أن امرأة لوط ذهبت جريا وسعيا إلى هؤلاء الأشرار الذين وقعوا في الفواحش، فقالوا المأفونين في الفواحش قالت لهم لقد حل أضياف على لوط ما رأيت كحسنهم وحسن مظهرهم تغري قومها بهم، وهذا من نفاقها، قيل هذا في الآثار. فجاءوا يهرعون يركضون وجاءوا يستبشرون كما في هذه الآية وجاء أهل المدينة يستبشرون. لكن الملائكة الكرام عليهم السلام أرجأوا الكشف عن حقيقتهم ليتم الابتلاء لهذا النبي الكريم حتى يقع عليه الحرج الشديد، وحتى يقع الاستدراج العظيم بهؤلاء الآثمين. استدراج، وأي استدراج؟ أن يهموا بالملائكة الكرام الذين أرسلوا بعذابهم. فقول الله عز وجل بل جئناك بالحق، بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون، هذا بعد أن كشفوا عن حقيقتهم. ولذلك جاءت القرآن يفسر بعضه بعضا، وجاء في بعض السور في سورة هود إن رسل ربك لن يصلوا إليك، لما
عليه السلام ضاق بهم ذرعا وبذل وسعه في رد هؤلاء الأشرار المجرمين، حتى لقيل أنه خاطبهم ثم خاطبهم وأراد منعهم ثم لم يرعوا فأغلق الباب فتسوروا الجدار. وهذا من شدة رغبتهم في الفاحشة ومن شدة استدراج الله لهم أن يرغبوا في ملائكة جاءوا بعذابهم. هذا الاستدراج العظيم، فإن الله يستدرج الكافرين والظالمين كما قال الله عز وجل: في آيات من كتابه، كما في قوله تعالى: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. فهذه الآيات بيّنت هذا. وإذا جمعنا الآيات في قصة قوم لوط بعضها مع بعض تبين لنا الأمر، لأن القرآن يفسر بعضه بعضا. فقالوا: بل جئناك بما كانوا فيه يمترون، يعني يكذبون، فإنهم كذبوا لوطا عليه السلام وتحدوه، قالوا: ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. وأخبر الله عز وجل أن لوطا أنذرهم البطشة التي ستقع عليهم من الله: ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر، يعني لم يصدقوا. فهنا قال الله عز وجل: بل جئناك بما كانوا فيه يمترون مثلها، وأتيناك بالحق، يعني بالعذاب الذي الله عز وجل أوحى إلى لوط أنهم إن لم يستجيبوا ويرعوا ويتركوا هذه الفاحشة النكراء وهذه الفعلة الشنيعة فإن الله عز وجل سيوقع بهم العذاب العظيم الشديد. فحذرهم لوط وأنذرهم لكنهم لم يستجيبوا: ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ثم قال الله عز وجل: فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. هنا الله عز وجل أمر الملائكة الكرام أن يأمروا لوطا عليه السلام بالسرى من الليل، والسرى هو السير في الليل. وفي المثل عند الصباح يحمد القوم السرى، يعني الناس الذين يسافرون ويمضون من الليل ويسيرون في الليل يحمدون سيرهم إذا طلع عليهم الصباح، لأن الصباح خاصة في أوقات الحرارة يكون شديد، فإذا قطعوا طريقهم في الليل وقاموا من الصباح وقد قطعوا مسافات كثيرة فإنهم يحمدون ويفرحون بهذا. فهذا من المثل عند الصباح يحمد القوم السرى، يعني السير في الليل. فهنا فأسر بأهلك يعني امضي بهم ليلا بقطع من الليل. والذي يظهر الله أعلم أن الأمر بمسير لوط عليه السلام من الليل في آخره، القطع الأخير، الهزيع الأخير من الليل، لأنه بعده الصباح الذي وعدوا بالعذاب فيه. إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فأمر أن يمضي وهم في هجعة من الليل نائمون، أن يمضي ويخرج من هذه البلدة الظالم أهلها
الذين وقعوا في هذه الفاحشة النكراء أن يمضي ويتركهم، لأنه سيقع العذاب. ثم أمروه بأن لا يلتفت منهم أحد، هكذا أمر الله عز وجل. أمرته الملائكة أن لا يلتفت منهم أحد. هؤلاء هذا البيت الذي خرج من هذه البلدة، بلدة سدوم، كلهم لا يلتفتون. أمروا أن لا يلتفتوا. وامضوا حيث تؤمرون، يعني امضوا في طريقكم إلى حيث يأمركم الله. ولعل معهم من يدلهم على الطريق الذي أمروا أن يصلوا إليه. وهؤلاء الذين أمروا أن لا يلتفتوا هم أهل بيت لوط، كما قال الله عز وجل في سورة الذاريات في شأنهم: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وسبق معنا أن الله عز وجل وصف البيت بأنه مسلم لأن فيه منافق، وهذا المنافق من هو؟ امرأة لوط. فلما كان فيهم منافق لم يصح أن يكونوا كلهم مسلمين، بل كان البيت مسلم فقط. وأما الذين أنجاهم الله فهم المؤمنون، وهم قيل أنه لوط وابنته فقط. هؤلاء هم الذين نجوا من عذاب الله عز وجل. أما امرأته فإنها التفتت، وسبب ذهابها معه أنها منافقة، كانت تدعي أنها مع لوط عليه السلام، ولم يعلم لوط عليه السلام بذلك، لأنها تظهر الإسلام واتباع لوط عليه السلام، ولكنها مع قومها. وامضوا حيث تؤمرون. ثم إن الله عز وجل أخبر لوطا عليه السلام أن هذه المرأة ستلتفت: إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما مضوا التزموا بالأمر الذي أمروا به، فلم يلتفت أحد منهم إلا امرأته، فلما التفتت أصابها العذاب لوحدها من بينهم. فسبحان الله، كيف أن الله عز وجل له الحكمة البالغة وله القدرة العظيمة في أن يوقع العذاب على هذه المرأة لما كانت منافقة. وامضوا حيث تؤمرون. فما إلى أين مضوا؟ قال المفسرون أنه يعني أقوالا كثيرة في المكان الذي مضوا إليه. قيل عمورية، قيل زغار كما ذكر الإمام البغوي، وقيل الأردن، وقيل بلاد إبراهيم عليه السلام، وقيل مصر. والأقرب أنهم ذهبوا إلى بلد القريب منهم إبراهيم عليه السلام، فإن لوطا عليه السلام سبق معنا القول بأنه جاء مع إبراهيم من العراق، لأنه هو الذي آمن له واستجاب له، فآمن لإبراهيم عليه السلام لوط، فآمن له لوط وقال إني مهاجر يا ربي إنه هو العزيز الحكيم. وهاجر أيضا معه، هاجر إبراهيم ولوط إلى الأرض التي بارك الله فيها. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين، يعني ذهب من بلاد العراق إلى بلاد الشام فلسطين التي بارك الله عز وجل فيها.
قول الله عز وجل واتبع أدبارهم، يعني أن تكون أنت يا لوط تكون خلفهم، تتبع أدبارهم. فالإنسان الذي له قيادة وله اهتمام بمن يقودهم يكون في الخلف حتى ينظر في الغالب ينظر في أحوالهم، أو يوكل من يكون في الخلف، يعني إما أن يكون هو أو يوكل من يفعل ذلك. هذا يسمى الساقة. فالله عز وجل أمره أن يكون في أدبارهم، أن يتبع أدبارهم، يعني أن يكون خلفهم، ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. ثم إن امرأة لوط التفتت فوقع عليها العذاب كما أخبر الله عز وجل بقوله فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. وقضينا إليه، ثم قال جل وعلا وقضينا إليه أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. قضينا يعني قدرنا، فهذا تقدير العزيز العليم سبحانه، أمر مقضي انتهى، وأن الأمر قد تم من الله عز وجل، وأن الملائكة الكرام نزلوا ليوقعوا العذاب بهم. وسبق معنا أن أول أمر وقع عليهم هو الطمس على أعينهم على الذين جاءوا يريدون الفاحشة بالملائكة، فطمسنا أعينهم ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم. لما يعني اشتدوا في الرغبة بهؤلاء الأضياف، ولوط عليه السلام ضاق بهم ذرعا واستسلم، لأنه لم يكن له فيهم قوة، ولم يكن له فيهم يعني من ينصره يعني ليس من قبيلتهم. فقال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. فهنا الملائكة عليهم السلام قالوا أخبروا لوطا ليزيلوا عنه ما وقع عليه من الشدة والبلاء، فقالوا إن رسل ربك لن يصلوا إليك. خلاص انتهى الأمر. وأشار الله عز وجل إلى طمس الأعين في سورة القمر في قوله تعالى فطمس ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فكيف كان عذابي ونذر. فهذا الطمس كان في أول الأمر، ثم ذهبوا حتى قيل أنهم قالوا لقد نزل على لوط رجال أسحروا الناس، لكن هذا العذاب الأول، فجاءهم العذاب بعد ذلك في أول الصباح كما قال الله عز وجل فأخذتهم الصيحة مشرقين. فقول الله عز وجل وقضينا إليه ذلك الأمر، وفخم الأمر ذلك الأمر إشارة إلى تفخيمه، الأمر الإلهي في العذاب أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين، يعني سوف يقع عليهم العذاب الشديد متى؟ في الصباح، مقطوع منتهي. والدابر يعني الآخر، سوف لا يبقى فيهم آخرهم سينتهي سينقطع، وهذا سيكون في صباح اليوم التالي.
الذي أمر لوط عليه السلام أن يخرج في آخر ليله. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى هذه القصة، قصة لوط، وما عاقبهم الله عز وجل به في 10 سور من القرآن، ولا بأس أن نقف قليلا معها، لأن هذه القصة وهذه الفاحشة التي وقعت في قوم لوط فاحشة نكراء، الله عز وجل جعلها سببا لهلاكهم. ولقد تأملت في الآيات التي وردت فيها قصة قوم لوط في السور 10 التي هي سورة الأعراف وهود والحجر سورتنا التي نحن فيها، والأنبياء والفرقان والشعراء والنمل والعنكبوت والصافات والقمر، 10 سور كلها ذكر فيها قصة قوم لوط. أقول لقد تأملت في الآيات فلم أجد إشارة في سبب العذاب الذي وقع عليهم إلا هذه الفاحشة الشنيعة، فدل على أن الأمر أمر اللواط والإتيان الذكران أنه فاحشة كبيرة عظيمة. وهذا ونقف مع سورتين، السورة الأولى سورة الأعراف وسورة هود التي ذكر فيها قصص النبيين ومنهم قصة لوط. فإن في سورة الأعراف قال الله عز وجل لما ذكر قصص النبيين: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. هذه قصة قوم لوط التي أشار الله إليها في سورة الأعراف، لم يذكر فيها غير إيش؟ إتيان الفاحشة، بينما الأنبياء السابقين ذكر فيها الشرك. فقال الله عز وجل في ثمود: وإلى ثمود أخاهم صالحا، قبل قصة لوط، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، يعني أنهم وقعوا في الشرك. واضح؟ وفي نعم الفاحشة. وفي قوم عاد أيضا قال الله عز وجل: وإلى عاد أخاهم هودا إذ قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال في نوح: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. أما في لوط فقال: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة. وفي هود ذكر الله عز وجل هذه القصة أيضا في قوله تعالى: ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. ومن قبل هذه القصة قصة لوط ذكر الله عز وجل القصص، فذكر ثمود فقال: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، فأمرهم بعبادة الله. وقد قالوا هم في ردهم على صالح عليه السلام: يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا، يعني أنهم كانوا مشركون، أنهم كانوا مشركين. وكذلك قوم شعيب، فإن الله عز وجل قال في شأنهم:
قوم قوم هود، فإن الله عز وجل قال فيهم في سورة هود قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون، فأيضا دعاهم إلى التوحيد. وكذلك نوح، فإن الله عز وجل قال ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. وفي شعيب كذلك، قال الله عز وجل في شعيب وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. وكذلك قال قوم شعيب لشعيب عليه السلام قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. من هنا يظهر الله أعلم أن هؤلاء القوم قوم لوط إنما كانت جريمتهم هي الفاحشة وإتيان الذكران من العالمين، ولم يشر الله عز وجل في هذه السور العشر إلى الشرك أو دعوتهم إلى التوحيد وترك الشرك، وإن كان الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كلهم يدعون إلى التوحيد ولا شك، فإن الله عز وجل قال وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. لكن هنا نصل من هذا النظر والتأمل في الآيات وفي قصص وفي الآيات التي ذكر الله عز وجل فيها قصة لوط في السور العشر، يتبين لنا والله أعلم أن هذه القرية كانت واقعة في الفاحشة، وهذه الفاحشة هي إتيان الذكران من العالمين، كما قال الله عز وجل في سورة العنكبوت أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فهذه أمورهم الذي وقعوا فيها، وهي كلها في شأن الفاحشة، فكانوا يقطعون السبيل على الناس، فإذا رأوا ما يعجبهم من الرجال أخذوه وفعلوا فيه الفاحشة. وكانوا يأتون في ناديهم المنكر، اختلف المفسرون في ذلك على أقوال كثيرة، لكن الأظهر والله أعلم أنهم يأتون الفاحشة جهارا نهارا في نواديهم في اللواط. فكان أن أرسل الله إليهم هذا النبي الكريم، وقد كان إبراهيم عليه السلام قريبا من بلدهم، فالله عز وجل أرسل لوطا إليهم ليحذرهم من هذه الفاحشة النكراء العظيمة التي هي مخالفة للفطر المستقيمة، ولا يفعلها إلا من انتكست فطرته. حتى البهائم لا تفعل ذلك، فكيف بالإنسان الذي حباه الله العقل كيف يفعل ذلك؟ وقد بينت الشريعة شناعة من فعل مثل هذا، وجاءت الأحاديث الصحيحة في إيقاع العقوبة العظيمة على من فعل هذا الفعل. فقد قال صح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به، يعني إذا كانوا كلهم يعني مختارين غير مكرهين فاقتلوا الفاعل والمفعول به. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في الصحيح عنه لعن الله من عمل عمل قوم لوط، لعن الله من عمل عمل قوم لوط، لعن الله من عمل عمل قوم لوط 3 مرات يرددها صلى الله عليه وسلم. وقد أجمع الصحابة الكرام عليهم رضوان الله
على قتل من عمل قوم لوط، لكن اختلفوا في الطريقة التي يقتل فيها، فقال بعضهم يرمى من شاهق ثم يتبع الحجارة كما فعل في قوم لوط، وقيل يقتل بالرجم، وقيل يقتل بالسيف. قال مجاهد: لو أن الذي يعمل ذلك العمل، عمل قوم لوط يعني، اغتسل بكل قطرة في السماء وكل قطرة في الأرض لم يزل نجسا. وقال بعض العلماء: إذا على الذكر هربت الملائكة وعجت الأرض إلى ربها ونزل سخط الجبار جل جلاله وغشيتهم اللعنة وحفت بهم الشياطين واستأذنت الأرض ربها أن تخسف بهم، فهو عمل عظيم مشين. فينبغي أن ينبه إلى هذا العمل الخبيث، وأن يمنع الطرق المؤدية إليه. ومن الطرق المؤدية إليه التخنث، والرسول صلى الله عليه وسلم لعن المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء، وقال: أخرجوهم من بيوتكم، كما في البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما. واليوم الدول الكافرة والأمم الفاسدة قد بلغت شأوا بعيدا في هذه الفاحشة النكراء، فأقرتها وشرعنتها وجعلت لها جمعيات تنادي بالمدافعة عن من يفعل مثل هذا الفعل المشين. بل أشد من هذا وأنكى أن عقدت بعقود لازمة بين الرجل والرجل، فأي انتكاس كهذا الانتكاس، وأي ضلال كهذا الضلال. فإذا كان الله عز وجل أرسل لوطا إلى هؤلاء القوم المجرمين الذين فعلوا الفاحشة وما سبقهم بها من أحد من العالمين فقط لوقوعهم في هذه الفاحشة كما أسلفت، ولم يذكر عنهم شرك، ولم يدعهم لوط عليه السلام إلا لترك هذه الفواحش وهذه الأمور المنكرة التي يفعلونها، واستحقوا بعد ذلك العذاب الأليم من الله عز وجل، ونزل عليهم العذاب واستدرجهم الجبار سبحانه بإنزال الملائكة إليهم، فهموا بما لم ينالوا، وجاءوا إلى لوط عليه السلام لرغبتهم بالفاحشة بهؤلاء القوم الأضياف الذي جاءوا إليه، فأوقع الله عليهم الطمس الشديد على أعينهم، وأنزل الله عز وجل العذاب عليهم ونوعه عليهم، فجاءتهم صيحة وقلب الله عليهم ديارهم، كما صح أن جبريل عليه السلام رفع ديارهم بجناحه ثم قلبها عليهم، كما أخبر الله عز وجل: فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود، كما في الآيات في هذه السورة الكريمة. فدل على أن هذه الفعلة شنيعة، وأن هذه الجريمة نكراء ومخالفة للفطر، وأنها أعظم كذلك من الزنا، أعظم من الزنا، على أن الزنا أيضا فاحشة عظيمة إلا أنه أعظم من الزنا. فهؤلاء القوم الكفار اليوم هؤلاء قد بلغوا شأوا في محادة الله عز وجل وفي الضلال، فينبغي للمسلمين أن ينبهوا على ضلال طريقهم، وأن يحذروا منهم، وأن يحفظوا شبابهم عن أن يوغلوا في هذه القاذورات
الخبيثة وهذه الطرق الفاسدة وهذه الفواحش المخالفة للفطر المستقيمة. ونقف على هذه قول الله عز وجل: وجاءه قومه يهرعون إليه. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.